Re les amis, re. Donc je reviens الموضوع نتاع الجميله ديالي زوينه ديالي. Je te fais de gros bisous déjà pour le message ديالك et pour le SOS ديالك. Ça voudrait dire que انا عزيزه عليك. Je fais confiance في الهضره اللي بغيت نقول لك. دونك نرجعوا باش حيت هادشي غادي تحت مخربق باش يعرفوا الناس يعرفوني علاش كنت كندير. مرحبا بكم الغزاله ديالي. Je suis contente parce que vous êtes avec moi. Je suis contente parce que vous m'envoyez des messages نتاع الحب. Je suis très contente parce que vous existez dans ma vie à la base, parce que moi je vous aime tous et toutes. وحنا de plus en plus غاديين وتنكبروا. اللي تيبغيني واللي ما تيبغينيش لا بيرسون كي مفولو بور موا ولا جوست باش تعرفني فين وصلت ولا كوا كو سوا، انا كنقول لكم كلكم بلي انا كنبغيكم. الحمد لله انا عندي واحد القلب كبير، نقدر نبغي الناس اللي في العالم كلهم، ما عنديش مشكل. بسم الله الرحمن الرحيم. مش عرفوني تنكذب. دونك كانت كتقول لنا الغزاله ديالي بلي هي مصاحبه مع واحد السيد بوندون 3 ans، وبلي هو تيقول لها انا العلاقه اللي بيني وبينك ما قادرش نفسرها. ديجا كتعطي واحد لو بريفيليج اللي ما خصوش يكون عنده، حيت هي اللي مرا هي اللي كتقرر نوعيه العلاقه اللي بغات تكون عندها مع الاشخاص اللي كيدوروا بها. وهما صافي 3 ans كي سون انصامبل، وهو تيقول لها بلي عمرو ما بغى يهضر في الزواج، وبلي هو هذا الموضوع ما مسلكوش، وبلي هو هادشي ما عنده ما يدير به. شوفي يا حبيبه ديالي، انا تنقولها وتنعاودها، كل ما بني على باطل فهو باطل. عمرك ما تخلي راسك وسيله متعه. شوف انا ملي تكوني نتيا عاجبك شي ولد وبغيتي انت تستمتعي بالوقت ديالك كيف ما هو باغي يستمتع بالوقت ديالو، فازي فانس، حتى واحد ما غيقول لك شنو كديري. الحاجه الوحيده كيف ما تنعود نقولها وتنكررها هو انك تفكري ان سيدي ربي كاين موراك، وتفكري واحد النهار غادي تحاسبي على داكشي اللي دوزتي وداكشي كاع اللي داز في حياتك. مي حاليا ملي نتيا تتقلبي بغيتي تزوجي تو افيك كيلكان اللي بغيتي تزوجي به وبغيتي ديري معاه الحياه ديالك، لا ما كايناش تخليه، ما كايناش. علاش نتوما يا اما اليمين يا اما اليسار؟ بوركوا فو نافي با لو ميليو؟ واش هاد السيد خرج للعيب؟ هاد السيده دا عمرها il جام، هاد السيده ما عمرها ما فرضت عليه الشخصيه ديالها، هاد السيده ما عمرها ما جلست مع الطبله تحط معاه لي بوين سور لي زي. هاد السيده كتخليه هو تيهضر هو تيقرر. هاد السيده كتمشي عنده هو تسولو كتقولي اسكوني ان كوبل و نو. راه ما يمكنش هاد القضيه، راه هادشي راه ما تبقاوش ديروا شي حاجه غلط وتقولوا نتوما علاش طيح علينا الغلط. اول حاجه تنحط انا قلت لك النقاط على الحروف. اوني انصامبل عايشين مع بعضياتنا السعاده. تو تري بيان دون تا في، شو تري بيان دون لا ميان. بغينا نتزوجوا، كنشوفك انا كاع كلشي ديال الراجل اللي بغيت انا نهضر معاه، وبغيت داكشي نهضر نجبد الموضوع، نجلس انا وياك سوغ طابل. شوف ولد الناس، هاد الهضره اللي كتقول لي انت سي تري بيان، ما عنديش فيها اشكال، مي انا راه جيكزيست. هاد العلاقه راه فيها حنا بزوج، ما فيهاش انت بوحدك. الله يعطيك الستر ولد الناس. خصنا نتفاهموا على واحد النقطه. انا الا كنخرج معاك راه جو تو فوا كوم مون ماري، راه كنشوف كاع داكشي اللي بغيت ديال الراجل اللي بغيت نتزوج به. صافي 3 ans كوني انصامبل، اوني بيان انصامبل، كندوزو الوقت مزيان مع بعضياتنا وتنبغيو بعضياتنا وما عندنا حتى شي مشكل. جو فوا با علاش انت ما تتشوفنيش كوم تا فام. سا سبو كو انا دايره شي غلط، سا سبو انا واقيلا فيا شي حاجه ما تتقلبش عليها في مراتك، سا سبو انت ما كتقلبش على الزواج، هي 160 وما بغيتيش تتزوج. سا نفي با دو تو انت ولد الحرام، ولا انت ما كتسواش، ولا انت ما عندك خايب ولا شي حاجه. تو اي اون بيرسون اللي عارفه شنو بغات في حياتها و il s'assume. انا كونتريرمون ا توا جو ماسوم با، انا باغا نتزوج وكنخرج مع واحد ما باغيش يتزوج. راه انا اللي فيا المشكل. شنو قلنا في الثقه في النفس؟ الثقه في النفس من اهم الاشياء اللي كاينين فيها هو ما نديرش قرارات وما ناخذش لا وما نديرش افكار في راسي وما ناخذش قرارات فقط لارضاء الاشخاص اللي قدامي. ديما خاص يكون توافق ما بين الهضره اللي كنقول وداكشي اللي كنقلب عليه انا باش نوصل لمستوى النجاح والثقه في النفس. ما صعيباش بزاف، سي سامبل كوم بونجور. مي لو جور اللي تنبقى جالسه ومربعه يدي وكنتسنى الشخص اللي قدامي يتحكم في الحياه، بخوند لي شوزام، يدير لنا القرارات اللي بغينا نديرو من بعد، وهداك الشيء راه ما عمرو ما غادي ياخذ القرار. وبغيتيوها ولا ما بغيتيوهاش، راه الواحد ملي تيكون لاقي واحد الويفي غراتوي راه ما كيمشيش يدير لا كونيكسيون في التليفون ولا كيفكر شي نهار يدخل الويفي للدار. علاش؟ لانه لاقيه غراتوي، ما فيه فريع، ما فيه انغاجمون، ما فيه سيدي سكري. ولا الا كوني انت واعره وحطي النقاط على الحروف، انت كراجل راه تقدر
تقدر مني تكون باقي كدير لها كلشي خاطرها وهذا ولاقيه في كاع اللي بغات وانت بغيتي تزوجي بها وهي تدير لك تتكثر عليك، راه انت راه كتحط في نفس الحاجه، راه ما ينطبق عليها ينطبق عليك. راه ملي تنهضروا على الشرف راه ماشي غير البنات، الشرف للبنات كيف ما الشرف للدراري. راه الوليدات لي بيسو في ايامنا هذه راه حتى هما ولا فيهم مشكل، راه ولاو عندنا اولاد زنديقين، راه حتى الولاد فاش تيتزندقوا تيخرجوا الطريق بزاف راه حتى هما تيطراو لهم مشاكل. راه فاش تيكونوا مع مرا وحده اللي هي مراتهم واللي هي بغى يتزوج بها ما غيكونش فرحان، حيت ولف شي حوايج وجرب شي حوايج اللي هذيك مرتو اللي هو تزوج بها تقدر تكون ما كتعرفهمش. الينيور توتالمون ما كتعرف لهمش كاملين، ما عندهاش هي في بالها واش كاينين كاع دوك الحويجات. داكشي علاش خاص يكون توافق ما بين الافكار والقرارات اللي حنا تنبغيو ناخذو. هاد الشخص دوزتي انت وياه 3 سنين، ما غاديش نجيو حنايا ونضربوها لك في الزيرو وغنجيو نقولوا لك لا سي تري بيان ما كاينش مشكل. هي 3 سنين انا تنقول لك من عندي سي تو فو ان افي ديال اون سور ولا ديال اون امي ولا ديال ماماك ولا ديال سكو تو فو، الغزاله ديالي سي بوكو. 3 سنين راه بزاف باش نبقاو تنتعرفوا على بعضياتنا بوندون 3 سنين، راه كثيره وبزاف. راه باش نتعرفوا على بعضياتنا يكفي واحد 5 شهور 6 شهور حتى 7 شهور. كاين شي حوايج غتقولي لي ما غاديش تعرفي عليه 100%، لان كاين شي حوايج خصك تعرفيهم من بعد الزواج ماشي قبل الزواج، حيت بغيتي ولا ما بغيتيش كتبقاي مسلمه. الا انت خرجتي من هذا النطاق هذا وبغيتي تعزفي على الزواج، ما كيعنيش ان حنا البنات كلنا خصنا نفكروا بالطريقه اللي انت كتفكري بها تو سامبلومون. دونك الغزاله ديالي انا جو تانفيت لانك ديري اون ديسكوسيون سيريوز مع هذا السيد، تدخلي معاه في حوار حقيقي وبعقلو وتجلسي قدامك وتقولي ليه شوف ولدنا، شوف 5 سنين الا كنتي عارفه راسك هذاك السيد معاك ناوي المعقول وباغي يتزوج بك وبزاف ديال الحوايج، راه سي تري بيان. راه هذه 3 سنين تيقول لها انا وياك ما عارفش اشنو كطاري بيني وبينك، هذا واقيلا خصو شي 180 عام باش يلاه يعرف راسو اشنو طارو بينه وبينه. انا ما بغيتش نعيب عليه حيت راه تنقول لكم خصكم تدخلوا لبالكم واحد الحاجه، كيف ما كيناوي في الحياه كاينه انا. نهار كتقتنعي بلي كيناوي وكاينه نو حتى انت في حياتك ملي كيطلب لك شي واحد شي حاجه ما تقدريش ديريها كتعرفي كيفاش تقولي لا وكتعرفي امتى خصك تقولي وحتى الا تقالت لك انت لا تو كومبرون باسكو الانسان اللي قدامك عنده لو شو. الله سبحانه وتعالى الخالق اعظم قوه كاينه في الكون وعطينا الاختيار في الحياه. شكون انا كشخص اللي ما غنعطيلكش انت الاختيار في الحياه؟ توي ليبر، كون معايا ولا ما تكونش معايا، انت حر. انا المهم عندي هو خصني نعرف هذاك الشخص اللي قدامي فاش كيفكر وهذاك الشيء اللي عنده واش عنده توافق مع داك الشيء اللي بغيت انا. سي تو سكي كونت، اوتر شوز نو كونت با. واختي انت تعرفي لما غيتزوج بها باينه في السما انت مسرحه لها شي كارطه دابا ولا محضره شي جنين تيقول لك ممكن. اما حنا حاليا اختي هادشي اللي قرينا يقدر هاد السيد هذا محتاج مرا تبين ليه القوه ديال الشخصيه ديالها وتبين ليه بلي هي il va prendre les choses en main وتقول ليه بلي شوف ولد الناس الا انت كتبغيني تو تيان ا موا راه سوا غادي ندوزو ليتاب سويفونت سوا سي فيني اونتر موا اي تو. انا ما غاديش نبقى نتسنى في الاعوام كتزيد بيا القدام. جو فو فير مي زونفون انا صغيره وبغيت نكبر معاهم peu importe شنو هما لي ريزون اللي عندك بالك. شويه اون ترين جوست دو دير نيمبورط كوا باش نعطيك دي جوستيف ماشي شي حاجه اخرى. ملي نشرح له هادشي كامل ويقول لي شوف يا بنت الناس ما جو تيم تو سكو تو فو مي جو نفو با مي ماريي، غنقول لي شوف ولد الناس انا جو تيم وتنحمق عليك ولاني انا بغيت نتزوج سي فيني اونتر نو وسي فيني اونتر نو سي كو ما غاديش نبلوكي يكون برك نسب فيك ونتعايروا اون فا فينيغ ان بون تيرم وغنمشي في حالاتي. يقدر هاد ولد الناس محتاج غير شي شويه ديال ليسباس باش يعرف الاهميه ديالي في حياته ومحتاج غير شي شويه ديال الخصوصيه وشويه ديال انني نغبر عليه باش يعرف انني راه مهمه في حياته بانني الا ما كنتش راه بزاف د الحوايج كيتبدلوا له في حياته. نتوما حاجه ثلاثه بلوكي واحد جوج ثلاثه ما عندك ما دير كوكو عييت منكم نتوما واد بلوكي. دابا انا دابا ندير مظاهره المارك باش يحيد لينا بلوكي من فيسبوك ومن واتساب ومن انستغرام حيت نتوما راه تكرفستوا على سميتو. شوفي الحبيبه ديالي رجاء انا مستوى دنيء ما عندك ما ديري بيا، راه انت اللي مضيعه وقتك وداخله تتفرجي فيا. انت مستوى ديالك راقي تبارك الله وصل عن بالك، سيري ديري شي حاجه اخرى في حياتك ما تخلينيش نتكونسونطري عليك. راه احترمت انني مرا بحالي بحالك ما بغيتش نطيح منك. اما نقدر نوريك المستوى الدنيء. انا جو نو سوي با لو جونغ دو بيرسون اللي غنقدر نقول لك جو في ريستي كلاس لا يا با دو سوسي. نهبط اللي عندك نتفاهم انا وياك ونعطيك علاش الدوري ونطلع لبلاصتي تشوف غيتفرق معاه ولا ما غيتفرقش معاه. شو بيرسون نيجاتيف تو نا ريان ا فير اونتر نو. حنا اون دي بيرسون بوزيتيف
كلنا هاد البنات وهاد الولاد اللي كتشوفي عندنا لا بوزيتيفيتي في حياتنا وما كنضربوش الكارطه وما كندعيوش نعرفوا الغيب، حيت انت قلتي غيتفرق معاها انت اللي المستوى ديالكم مولفه بالكارطه. داكشي علاش كتحكمي على العلاقات فقط بداكشي باش كتحسي. اما حنا كنهضروا بواحد زائد واحد كتساوي 2. دونك الدناءه راه باينه في المستوى عند من كاينه. بوغ لوم اللي عنده بروبليم ديال لو مونك دانتيغي. وكيفاش لو مونك دانتيغي؟ لا ان مونك دانتيغي راه شوف باش نفكر نتزوج بيك راه ما تكونش عندي الفكره في راسي، راه انت هي الموتور دو موتيفاسيون، هادشي اللي كيخصك تعرفي، فهمتيني؟ الا خدمتي على الموتور دو موتيفاسيون راه كلشي تيكون فيه لانتيغي وتيكون مزيان، فهمتيني الغزاله ديالي ولا ما فهمتينيش؟ خصك عطوني عافاكم، ما تبقوش تكتبوا لي غير هكا جملات بروفوكيوني بها، عبري على راسك، كتبوا ان باراغراف، شرحوا مزيان باش انا نعرف نجاوبك مزيان. قول لي حيد لنا بلوك. مون فيونسي مو دي بون نوي جو سوي فاتيغي. الخطيب ديالي تيقول لي تصبحي على خير، انا راه عيان وكيبقى مكونيكتي يلون باس كيدوز كاع الليل مكونيكتي. تبدلي عليا بزاف، انا عندي بزاف د الخدمه ولكني كنتاكده بلي ان هذا السيد هذا كيخوني، انا كنبغيه. عافاك قولي لي شنو غندير باش نعاود لو كونترول على لي سنتيمون ديالي ونعيش بوزيتيف ونرجع للحياه ديالي. شوف يا با ما كايناش شي حاجه صعيبه. فاطمه الزهراء صاحبتي الغزاله موح عليك، جو تيم واخا ما جيتيش عندي وانا بقيت تنتسنى فيك، ولينا راه تجي عندي غدا حيت ضروري خصك تجي عندي، جي بوزوان دو توا. دونك كنت كنقول الخطيب ديالي مثلا اولا انا كنحاول ناخذ اللي ما فهمش القصد ديالي ما عندي ما ندير له. جو سوي ريسبونسابل دو سكو جو راكونت اي نون با دو سكو الحوايج اللي كيفهموا الناس. انا مسؤوله على الحوايج اللي انا كنقولهم وتنشرحهم، الا فهمتيهم بطريقه او اخرى ما نقدرش انا نتحكم لكم في لي بيرسيبسيون ديالكم. عافاكم انا لا بيرسيبسيون ديالك باش تكون مزيانه وتكوني كتفهميني. ديما كنبدا لو لايف ان سوجي اللي كنحلك به دماغك وكنوريك لا مانيير دونتيل جاناليز وكنوريك الطريقه باش انا تنفكر. خصك تركزي معايا باش تفهميني وتعرفي كل كلمه فين غاده، داكوغ؟ وهذا سي ان لايف، جو بو با نبقى نوقف اللايف اولا لا فيديو اللي غنحط لك بدات تجاولي في اليوتيوب تا هما هي كندير لكم بيزويات كبار من هذا المنبر على ود ان كومونتير بانال. الله يرضي عليكم، سينو خليوني نطلع القلوبه باش ما نبقاش نشوف لي ميساج ديالكم. قالت لك الخطيب ديالها كيمشي كيقول لها تصبحي على خير وكيبقى مكونيكتي الليل كامل وتبدلي عليها بزاف. هاد القضيه ما كتكونش مع الخطيب، تقدر تكون مع الخطيب، تقدر تكون مع الزوج، تقدر تكون مع الصاحب، تقدر تكون مع بزاف ديال الحوايج. حنا غناخذوا الحاله ديال انك انت واحد المراه اللي مثلا عصبيه اولا انت واحد المراه اللي بينك وبين راسك قبل ما تجي تصيفطي ليا انا هاد الميساج جلستي مع راسك ولقيتي بلي عندك دي فاي، مثلا كتعطي كلشي نهار الاول، مثلا انسانه تري كولونط كتلصقي في عباد الله ما كتعطيهمش باتساع، مثلا انسانه فيها الهضره بزاف، مثلا هادو راه ماشي مشاكل، هادو حوايج كيقدروا يكونوا في الشخصيه ديالنا اللي كنقدروا نخدموا عليهم ونبدلوهم. راه حتى واحد فينا ما مخلوق بارفي، كلنا عندنا دي فاي، عندنا دي زافونتاج وعندنا دي زانكونفينيون، كلنا فينا حوايج خايبين وفينا حوايج زوينين. شنو هي الحاجه الخايبه والغير مقبوله؟ هو انك تعرفي فين عندك الغلط وما تحاوليش تصحيه. اما يكون عندك الغلط راه ماشي المشكل، المهم هو انك تكون عندك القابليه لانك تصحيه. واخا يكون هذا الغلط عاش معك 10 سنين، 20 عام، 30 عام، 40 عام، سوني جامي ترو طار، ما عمر ما تيمشي الحال، ديما باقي الحال بوغ فيغ الحوايج مزيان اي بوغ فيغ الحوايج بيان كوم يفو. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ دونك انا عندي واحد لافاي اللي كتخلي هذا السيد اللي قدامي ما كيستمتعش معايا اولا تيقلب على بلاصه اخرى فين يلقى لانتيغي ديالو ولا لا جوا دو فيفغ ولا يلقى الراحه في الهضره او يلقى من يسمع ليه. تنخدم على راسي اولا، تنديتيكتي المشاكل اللي خلوني نوصل لهاد المرحله مع الشخص اللي قدامي. اش تيجي من مور هاد المرحله؟ تتجي انني تنبدل هذوك الحوايج وتنشوف واش كاين الفرق. جو دون ان اكزامبل، راه كيف ما كاينه مرا في الراحه كاينه مرا كي نيت با دو تو بريزونت، كاينه مرا اللي ما تتفردش بلاصتها، كاينه مرا اللي ما كتبينش لراجلها القيمه ديالها معاه. راه ما كايناش غير الفراعه، كاينه وحده اللي عندها دون تسوق، ما كايناش هي في هذا العالم، ما عارفاش حتى علاش دايره. كاين هاد النوع ديال الناس، كاين راه حتى هو مشكل كيتعالج. راه الانسان ديما تيخصو ياخذ لو ميليو.
ماشي غنعيط لك 20,000 مره في النهار، وماشي ما غنعيط لكش كاع. انا نعطيكم مثلا بوغ لي في باغ اكزومبل موا افيك مون كونجوان سو كو جو في جو سوي اوبليجي دو لوي دير بونجور ونضحك معاه في الصباح بوغ كي باس اون بون ماتيني. حيت هو علاش تيعقل انني انا اول اليمون هضر معاه فاش حل عينيه الي اوبليجي يدوز النهار مزيان. حيت فاش تيفيق في الصباح تنخرجوا بلي زون بوزيتيف، تنخرجوش بلي زون نيجاتيف، تيكونوش دايرين ليه في دماغه. يعني اي مشكل طرا ليه في هذاك الصباح تيجاوب عليه اولا تيحلو بطريقه ايجابيه، تتبقى الصوره ديالي ايجابيه في راسو. تيجي الغدا تيسول فيا ولا تنسول فيه ما تنتحاسبوش، باسكو سي بغينا نقولوا لبعضياتنا بون ابيتي. علاش غنتحاسبوا فيها؟ ما قالهاش غنقولها، ما قلتهاش غيقولها. المهم هي راه معروفه الوقيته فاش كتقال. تنخليه ولو الوقت ديالو طوط لابخيميدي، عنده الخدمه، يقدر يدخل من الخدمه غير باغي يتسارح، يقدر يكون باغي يتلاقى مع صحابو، عنده دو طون ليبر. ما نعيطلوش، ما نصيفطش ميساجات ديال الفري. بغيت شي حاجه راه ما كنطلبهاش في العشيه وبنادم خدام ومرون، تنخليه حتى العشيه 19 20 انت مزوجه راجلك معاك يدخل يلقاك زويونه ورويحاتك زوينه، ماشي على ودو، على ود راسك باش تحقي السعاده لراسك من بعد. بعيد عليا بيني وبينو غير التليفون. سعود العشرة نصيفط له ميساج كوكو شيري tu es disponible je voudrais t'appeler en vidéo demander tes nouvelles. واخا تيسالو نعيط له فيديو واحد السويعه وانا تنهضر انا وياه غير باللين وبالاداب، وماشي تنهضروا في جو تيم تو ميم جو il t'aime non comment tu as passé la journée ça va très bien. انا كنهضر معاه بشويه ومؤدبه، كنعطيه رغبه لانه يتناقش معايا في الامور اللي دوز فيهم بنهار. فوالا جي في سوسي جي في سولا، مشيت من هنا درت كذا، بان ليا فين نقدر نتناقش وفين نقدر نزيد لا توش ديالي وفين نقدر نخليه يزيد يدوز وقت زوين معايا. بيان سور جو سوي بيل il voit que ماشي جو سوي بيل بمعنى انني غنوض ندير ليه مكياج نتاع غدا لا سواغي، لا، نقيقيه مهليه في حالتي باينه فيا راني مرتاحه. وجهي il dégage que la négativité وبزاف ديال الحوايج، حيت هو راه غيدير بالمثل. نكمل الهضره ديالي معاه بون نوي الله يعاون العاونات. هذاك الفريع والهضره حتى ل4 الصباح وعيط ليا نعيط لك وداخل خارج عيط ليا متي عيط ليا نعستي تغيط ليا دخلتي للطواليت عيط ليا علاش تكونيكتيتي. تديري المشاكل غير راسك. ملي كتولي في راسك هادشي تتعيشي بيه ما عمرك ما كتدخلي تقلبي واش هو اونلاين ولا لا، باسكو تو طون فو. انت المهم بالنسبه لك هو فوزيت بيان انصامبل اي تو سي، عندك الثقه الكامله في راسك باللي ما كايناش بنت المراه اللي تقدر تزعزعك من بلاصتك. وكاو هو شاف بنت المراه وهضر معاها راه ما صالح ليكش، راه ما عندك ما ديري بيه، كوعطيه وصيفطيه عند مو، حيت انت دايره كاع داكشي اللي ليك كلشي. انت مزيانه مربيه مؤدبه، كنهضر معاك كنحس غير بالفرحه وبالسعاده. انت فاش كتبغي تناقشي معايا في الغلط كتناقشي معايا بالطيب وبالحسنى. ما يمكنش نكون معاك ولد الحرام. ولا طلعت قدر الله وطلعت ولد الحرام ما تبقيش معايا، سيري في حالك. سهله سي سامبل كوم بونجور. الا ما درتش انا هادشي في حياتي ما غاديش نجلس تنأمر ديال الناس وتنعصبهم وتنقول علاش الناس ما تيحترمونيش وما تيقدرونيش وما تيديروش ليا الحياه ديالي. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ زكريا بيان سور اخويا غنقول لها صيفطيه عند امو، صيفط ماشي هذا ماشي زمر، هذا الزبل، هذا الزبل ديال الرجاله. الا كنتي راجل وبغيتي تزوج وكتقلب على انسانه تكون معاها مزيان وتكون مرتاح ولقيتيها وبنت الناس مهليه فيك ومكبره بيك ودايره عليك المستحيل، راه انت ماشي زمر، راه انت زبل، راه انت مكلخ، راه انت عندك جوج ودنين كبار، راه انت ناقص لك غتقولها. راه كاع الكلمات اللي ما كاينينش نقدر نقولهم عليك، حيت راه ما كنقولها وتنعاودها راه ما كاينش شي مشكل. كيهرب من دار العرس، لا هربتي من دار العرس عرف راسك فار، ماشي وش. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ هاد السيد تيتكونيكتا ولا ما تيتكونيكتاش هذاك الاشكال بعيد عليك. انت كل البعد هضري معاه قولي لي شوف ولد الناس جو كومبرون با كي سباس مون شيري، بالادب نجرو لعندي ندخلو للتيريتوار ديالي جو غونطخ. انا غنعطيك كاع شنو غدير واخا غنتنتقد فيها بزاف مي سي با غراف. غونطخ شي توا ان سوار من مورا الخدمه ما تفكريش فيه، خوي راسك منه، دخلي للدوش، حطي داك لو جيل دوش اللي كيحمقك ريحته، حطيه حداك، جيب
واحد لا كريم ديالك كيعجبك ديريها لو كار ديالك، دخل ضربيها بتدويشه سخونه، خرجي من الدوش ديري رويحه ديالك زوينه، لبسي بيجامتك زوينه نقيقيه كتفكرك في دي سوفونير زوينين، خرج وصيفط له ميساج وقول له عافاك بغيت نهضر معاك. هاد المواضيع ما كيتناقشوش بالالو ولا ما يشوفنيش. خويا بغيت نهضر معاك، الا كان بعيد عليا الا كان قريب ليا راه غندير معاه في قهوه وغنتقاد ونكون مزيانه ودوك بزاف ديال الحويجات باش نمشي نتلاقاه، باش تكون عندي الثقه في النفس. انا هضر معاه ونكون تنهضر بشويه بالادب. شيري جو في جوست بوزي اون كيسيون، ما ديرهاش مني قله الصواب. مالك عافاك يا حبيبه ديالي، انا راه كنحس براسي بحال مقصره معاك في شي حاجه. هاد الايامات هادي تتهضر معايا غير شي شويه، زعما سي با كوم دابيتود. واش عندك شي مشكل في حياتك؟ واش انا درت لك شي مشكل؟ ونسولو نخليه يهضر. لا ما عندي والو. وانا بغيت غير نقول لك الا دابا انا سولتك واش ما عندك حتى شي مشكل، انا دابا راه بغيت نعاود نفسرها لك حبيبه ديالي باسلوب اخر. انا الغزال ديالي هذا الاسلوب ديال التعامل راه ما كيتعاملوش معايا به الناس. جو سوي اون بيرسون داريت باش تهتم بيا كيف ما انا تنبغيك وتنقدرك وتنحترمك وتنكبر بك. الله يعطي لك الستر. الغزال ديالي عاملني بالمثل، لانه لا ما عاملتينيش بالمثل راه تقدر تغمض عينيك تفيق ما تلقانيش. ما كنهددكش، وانما سي لو ميور بور موا، حيت انا نفسيا حاليا هادشي غيبدا تيمرضني، ولا بدا كيمرضني نفسيا ما عمرني ما غنكون معاك انت مزيانه، ما عمرني ما غنعطيك لا بوزيتيفيتي اللي انت كتقلب عليها. ايوا باش نبقى انا مزيانه ونعطيك داكشي اللي انت مولف كتاخذو وكتكون فرحان به. ما شفتش لو كومونتير زكريا، كنت شفتو كنت جاوبتو. وشفت تلفت فاش كنقرا لي كومونتير كنتلف. وبغيتيني نتعامل معاك كيف ما هو، راه خصك دير باغاي بالادب وبشويه وبالصوت اللي عطاك ربي وبالانوثه اللي عطاك الله سبحانه وتعالى وبزاف ديال الحوايج. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ جو باس ا اوت شوز. هاد الشخص راه قلت لك اشنو غادي ديري بينك وبين راسك قبل من اي حاجه، انه اي شخص غيقلع لك الاحترام غيمشي في حاله. ديري في بالك انه ما يمكنش تظلمي الانسان فقط باحساس، كل شيء يناقش. ديري في بالك ان النقاش او التواصل او الحوار عنده الاساليب ديالو، ما كيدارش بالغوات، ما كيدارش بالنتيف، ما كيدارش بالمعيور، وما كيدارش بالتقلاق، وما كيدارش بلا هضره. الا ما هضرتيش ما عمرني ما غنعرف اشنو طاري لك في راسك. وديري في بالك انه لي ريغل سي توا كي لي زامبوز دون تا في، با كيلكان دوطر، كسوا انت راجل ولا امراه، انت اللي كتحدد ما لك وما عليك في الحياه ديالك. حتى واحد ما غادي يحدد لك شنو خاصك في حياتك، وحتى واحد ما غادي يدير شي حاجه على ودك الا ما كنتيش انت براسك كديرها على ودك وكديرها لراسك. حبيبتي شكرا على النصائح ديالك. انا شفتك في التيك توك وتبعتك في يوتيوب. مرحبا بالغزاله ديالي. بغيت نعاود لك القصه ديالي وكنتمنى تجاوبيني في اقرب فرصه. انا تعرفت على واحد السيد ودوزنا غير سيمانه وجا لدارنا، جاب وحده خطبني وبقينا مخطوبين لمده عامين ونص. وفي ديك العامين ونص جات ماما من فرنسا واختو وجا عندنا للدار وخطبوني ديك الساعه. ماما مشات وهو بقى دائما كيجي لدارنا. بيني وبينك انا تقلقت بزاف، قلت ليه يا غادي نكملوا نتزوجوا يا نتفارقوا، لاش نضيع عمري غير هكاك. المهم قال لي ماما وبابا ماما وبابا فرنسا دابا كاينين وكاينه كورونا وما غاديش يمكن ليهم. درت الشيه ديالي غير بسيطه، دابا هادي شهرين باش تزوجنا ودابا عندي مشكل معاه بزاف. فساقوا الخبر والديه وخوتو ودابا وصلنا انا وياه للطلاق. ودابا ما عرفتش كيفاش نسيت ما قلت. انا عندي داري وهو اللي عايش معايا ومره كيخدم ومره لا. نصحيني الله يخليك، انا عييت بالمشاكل وبزاف. وبصراحه نسيت ما قلت لك بلي انا في عمري 37 عام الصراحه ما بغيتش نطلق حيت بغيت نكون عندي ولد وبنيه. دابا راني حيره بزاف اصاحبتي. واخا سي تري بيان. عندك دارك، عندك خدمتك، انت مسؤوله على راسك. هادشي سي très bien et sache que je suis très fière de toi et je comprends parfaitement انك tu as 37 ans, tu as envie d'avoir des enfants. ما يمكنش نتناقش معاك فيها. حنا كلنا ما داريناش باش نكونوا بحال تنعاودها وتنكررها، حيت كون كان المبتغى هو اننا نكونوا كلنا بحال كنربي غيخلق جوج د الاشخاص وغيقتصر عليهم. الاختلاف
الخلاف لا يفسد للود قضيه. الهدف هو انه الانسان يكون مرتاح ويعيش حياته مزيان ويكون مزيان في هذاك الشيء اللي بغا وفي هذاك الشيء اللي كيدير. انا عندي 37 بغيت نولد وليد وبغيت ندير حياتي للقدام. تلاقيت بواحد الشخص اللي انا بان لي نقدر ندير معاه هذه الحياه وشفتو كوم ان بابا بور مون فيس، لانه ما غاديش تكوني تزوجتي به كون ما شفتيش فيه الصوره الكامله للاب ديال ولدك. 37 عام غتكوني دوزتي اسي ديال التجارب وتعرفتي على بزاف د الناس في حياتك اللي عاودوا لك بزاف ديال التجارب اللي ما احتاجيتيش انك تدوزيها. دونك هاد السيد هذا ملي تلاقينا تفاهمنا جا دخل للدار من الباب ديالها، قلت له الخطبه خطبني. ملي خطبني ما قالش لي والديا ما كاينينش، جا خطبني وملي جا والديه عاوتاني عاود كبر بيا وجاب والديه وخطبني. انا ما كنعرفش الشخص كيدير، انا غنحكم على هادشي اللي انت كاتبه ليا. من بعد هاد الشخص ما خطبني نط انا قلت له شوف هاد الخطبه راه ما مسلكانيش نبقاو هكا، راه خصنا نتزوجوا. هو لقد اعذر من انذر. اشنو قال لي؟ قال لي بلي انا لا خطب الا درنا الزواج والديا ما كاينينش راه غادي يتقلقوا عليا. اش درتي انت؟ قلتي لي انا ما سوقيش، انا بغيت نتزوج والله كبير. بينك وبين راسك الحبيبه ديالي وانت باغا تولدي ولد، واش غتقبلي ولدك واحد النهار ملي تولديه ويكبر ما تكونيش انت دار العرس ديالو بلا ما تحضري ليه؟ وسيرتو في دي سيركونستانس باغاي. كاين واحد لا مالادي اللي حنا باقي ما عرفناهاش، واحد الفيروس اللي باقي ما لقاوش ليه اللقاح ديالو، واحد الفيروس اللي خلاه السيد ديالنا مستجد يستجد متجدد، مازال ما عرفوش منين يجيوه وغادي من حقهم يتقلقوا. سي تو طافي نورمال ان والديه يتقلقوا، طبيعي جدا. هذه الثقافه ديالنا حنا ديال العرب. اما لا جينا الثقافه عامه نتوما درتو داكشي اللي مسلككم، راه ما درتو لا عرس لا والو، درتو غير جليسه ما بيناتكم. انا بلاصتك ما بغيتش نطلق، جو سوي افيك سيت بيرسون. هاد لا بيرسون تبعني في الاراء ديالي جوسكا اوجوردي، رغم حيت انت المره الاولى تحدى والديه وجا خطبك، المره الثانيه تحدى والديه ودار العرس عرس بك، ما فيها بس مره ثالثه تعامليه بالمثل. انا تنعاود نقولها لكم راه ما صعيبه غير المره الاولى. انا حتى راجلي وقتو ما غنتخاصم معاه، ما غنعوت عليه، ما غندير فيها الضحيه، ما سيدي زكري ما والو. جو دوا ريكونيتر مي تور، غنجلس معاه. حبيبه ديالي حنا مزوجين ودايرين الحلال ديال الله سبحانه وتعالى وبغينا نولدوا وليدات وبغينا نزيدوا للقدام. انا والديك غلطت فيهم، انا متفقه معاك. هادشي اللي درت ما كيديروهش بنات الناس. نهار بحال هذا والديك كان كيخصهم يحضروا فيه السيد ديالنا تنبغي نهضر في السياسه، حنا نهضر انا في السياسه غنمشي الحبس المهم كان حبيبات ديالي حنا عايشين بما داكشي اللي قسم الله. انا قابله بك وانت قابل بيا، بغينا نديروا وليدات مع بعضياتنا. انا والديك غلطت فيهم، والحاليا الحل اللي بغيت ندير هو انك الله يعطيك الستر عطيني، انا غنعيط لماماك وغنعتذر منها في التليفون. ملي غنعيط باش كنبغي نعتذر من شي شخص، كسوا ماماك كسوا اي شخص تلاقيته في حياتي بغيت نعتذر منه غلطت فيه، كنتقبل انه غادي يغوت عليا، حيت لما غولت عليا عرفوا راه ما تصالحش معايا. نعيط لها في التليفون واخا هي مخاسمه عليا، واخا هي معايراني، واخا ما عرفت شنو، غير انا راجلي خصني نخلي زمتي معاه حيت هو اللي مهم ماشي هي. غنعيط لها في التليفون السلام عليكم حبيبه ديالي، خالتي انا راه درت معاك الزبله، اولا ماما اولا شوف انت كيفاش كتعيطي لها، عافاك ما كاينش لو ريسك ديال لو ديفورس حيت هادشي اللي دات ما تيدارش، والبنت بغات تولد ولد وقاده بحياتها وعندها بزاف د الحوايج ما دير في حياتها، والولاد ملي كيطلقوا في حاله واحد الام اللي هي ام حقيقيه واقفه على صدد الامور ديالها وعندها دارها وعندها خدمتها وعندها بزاف ديال الحوايج. الا كانوا الوالدين ما فاهمينش كيعيشوا الحياه السعيده، هاد الناس مفاهمين كيبغيو بعضياتهم ايزون تو سكي فو اونصومبل. عندهم مشكل واحد هما انهم داروا العرس وما عيطوش لمو وباه، سكي تو طافي نورمال تقلقوا عليهم، حيت كان هذاك الشيء يقدر يتسنى. كنتو تقدروا ديروا غير العقد وتمشيو لداركم تنجيو حنا وديروا العرس، ما تسيقوا الخبر حتى شي واحد منين نتوما نايضه فيكم الدوده حتى لهالدرجه وبغيتو تزوجوا، ما تبقاوش تخربقوا. عرفتي راه تنبغي نهضر بشويه وتتخليوني نفعل، راه ما يمكنش، راه ما فهمتش الثقافه وهاد الدماغ هذا اللي جبتوه من دماغ منين جبتوه، راه اوني با كوم سا الشعب، حنا راه ما دايرينش هكا. ما تبقاوش تكونسوميو الافكار اللي كتعطى لكم في التلفازه ولا سوق الانترنت ولا في البرامج فاش كتفرجوا تيلكيلي. ما تنساوش الاصول ديالكم، ما تنساوش راكم مسلمين وما تنساوش راكم عرب وما تنساوش راكم مغاربه. راه هاد الحوايج وليتو كتغاضوا عليهم وكتنساوهم. رجع الموضوع ديالي، الام ديالو الغساله ديالي نتكلم فهمتوا حيت كان خصني نجاوب على داكشي بنفس لو طون جيراني هادشي ما انا جالسه في البالكون وحق الله واحد جاري تفضو باش يتفرج فيا باش يضحك عليا مزيان المهم عيطي لها فشيها فيها
حيت هي دابا باش ما نزالك انا تنقول شرب لي العدوزات كلهم مزيانين. لا راه فيهم الخيب، ولكن النساء شونج با بلي خصك تحترميها وديري لها خطره وتهزيها فوق راسك واخا تكون خايبه. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. تنقولش كلهم سكرات وكلهم زوينات وكلهم عسل. انا غنبيتها فيك، انا غنبيتها عندك، ما نخليهاش تبات عندي. الو خالتي كي دايره؟ لاباس عليك الحبيبه؟ وقال لي ولدك راه تقلقتي. واش تحاب لك انا درت شي عرس؟ ما درت حاجه يا العبيله. انا العرس راه هو اللي بغيت ندير فاش تجي انت. راه وجدت لك التكشيطه، راه حطها تتخيط باش تجلسي حدايا، راه طبلتك حدا المسافه فين بغيت نجلس انا. واش انت حمقى خالتي؟ واش انا بغيت ندير شي عرس بلا بيك؟ راه انت هي البركه ديالنا. راه لما كنتيش انت خالتي راه ما كاين والو. خليها تغوت عليك، خليها تقول لي بغات، خليها تطردك قلبها، خليها تخرج، خليها ملي تخويلك وتخرج حزري ليها وقولي ليها الهضره اللي بغيتي انت في الاخر. واخا الحبيبه ديال شو تجي المغرب عليك بواحد الزرده من عندي انت، راه ما ديريها ولا ما ديريهاش، داكشي راجع ليك. الانسان تيعقلي على الهضره اللي قلتي ليه. عمريها بالهضره الزوينه اللي بغات هي تسمع، وخليها تحس بلي هي منط راجلك وبلي هي عندها السلطه على راجلك وعندها السلطه عليك. غتعطيها غير الاحساس. ما انت اللي في راسك راه درتيه. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ وهنا كنرجعوا تنقول ماشي اللي كيغوت واللي كيدابز واللي كيعاير هو اللي الى غيظه. بعض المرات هذاك اللي كيحزر وتيهضر بشويه هو اللي رابح، هو اللي عنده الحق.